les amis ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne لسلر مع فدوى. الفيديو متاع اليوم طلبتني une étudiante عندها soutenance cette semaine. ما كنتش ناوية نحضرو تو، كنت ناوية حتى لو موا جوان ولا فان ماي باش نعاون الجماعة اللي باش يحضروا soutenance. بمعنى الفيديو متاع اليوم باش نحكي فيه اون ديتاي على الاكسبوزي، باش نحكي كيفاش يكون الديرولمون في السوتونونس قدام الجيري تو، وباش نحكي شنو لو بلان تاع الاكسبوزي شنو لازم يكون فيه، باش نعطيكم دي كونساي ودي استوس، وباش نشرح لكم كل شيء شنو ما لو بلان لازمك تعملوا في الاكسبوزي. ديابو الاول تاع الباج دو غارد شنو لازم يكون فيه، داكوغ، باش نحكي على السوتونونس وعلى كل شيء. مي افون دو كومونسي نحب اللي دخلوا جديد يعملوا ابوني، ونحب الجماعه اللي متبعيني على التيك توك وباش يتفرجوا على الفيديو هذا ماذا بيا يكتبوا لي كومونتير تحفون، على خاطر فريمون عندي باش نعطيكم لي توب دو توب. داكا، اول حاجه اي واحد يحب الديابو هذا اللي فيه بسم الله الرحمن الرحيم كيما هكا، داكوغ، كيما تشوفوا هالانيماسيون هذه افيك ان غران بليزير يبعث لي في الانستغرام ونبعث له الديابو هذا افيك لانيماسيون اي تو، داكوغ، سوا يستعملها كيما هكا او بيان معناتها يفا شوازير سوا ديابو هذا ou bien diapo هذا ou bien هكا simple. d'accord donc normalement باش نبداو على بركه الله. اللي حب الديابو كيما قلت لكم الانيماسيون هذه او بيان ثانيه يبعث لي في انستغرام با دو بروبليم، المفيد يعمل لي ابوني ويكتب لي كومونتير هنا في الفيديو. داكوغ، دونك نبداو. اول حاجه الباج هذه علاش الي انتريسونت وماذا بيكم تستعملوها، ميم سي ليكسبوزي باش تقدموه بالفرنسي او بيان بالانجلي، ماذا بيكم تستعملوا الانيماسيون هذه. انت كي تدخل اول حاجه كي تدخل لا سال بوغ اكسبوزي باش تكون وحدك، اش معناتها باش تكون انت والبينوم نتاعك او بيان وحدك، باش تدخل باش تعمل باش تربط الاورديناتور نتاعك بالداتا شو، وباش تشوف البروجيكتور يخدم ولا، وباش تريقل التابل نتاع الجيري، وباش تريقل التابل نتاعك. بمعنى هو راهي معناتها حريه شخصيه، مي ثم ناس تجيب معك حتى من الدار، معناتها ما تكلفش انك تكري ولا حاجه، جست تجيب ناب، خاطر التابل نتاع الجيري تعمل فيها ناب، تحط فيها مثلا كان عندك فاز صغيره حتى فاز واحده فلور، وتحط لهم قدامهم معناتها كل واحد والميزانيه نتاعو، تحط لي جي وتحط شويه حلو بيان شوكولا ونامبورت سا ديبون. قلت لكم حريه شخصيه. علاش؟ خاطر نورمالمون ان شاء الله كيف تكملوا سوتونونس ويفرحوا بيكم ويصفقوا عليكم لي بارون ويقولوا لكم مبروك وفيليسيتاسيون جوري وان شاء الله مونسيون تري اونورابل وتري بيان. جوري يحشموا باش يمشيو للبوفي، بمعنى انه معناتها اللي قدامهم يهزوا، ثم اللي يهز، ثم اللي يعمل دي باكي سبيسيال، كل اونكادرور ولا كل معناتها لي ممبر جوري ياخذوا باكي. انا جو بريفير هكا. ماذا بيكم تعملوا حتى ما تجموش تعملوا حاجه حتى حاجه سامبل، فهمتي، المفيد بريزونطابل. سينو ما تحبش تعمل معناتها كون فو فولي. باهي نتعداو. دونك باش تدخل انت الاول للسال دو نتاع البريزونطاسيون باش تعدي فيها السوتونونس نتاعك. ماذا بيك ديجا نصيحه لوجه الله اللي باش يعمل سوتونونس ماذا بيه قبل بنهار نهارين يمشي يطلب من الادمينستراسيون يعطيوه ان بروجيكتور ويجرب. علاش؟ راني ديجا هبطت فيديو قبل نعرفش تشوفوه نتوما في parmi les فيديو شورت اللي عندي اللي نتاع دقيقه، وديجا اللي متابعيني في اليوتيوب في التيك توك يعرفوا ثم فازه انك تقرا لي كومونتير. شفتوهم لي كومونتير اللي مكتوبين هوني مثلا حذروا حاولوا انه لي ديابو اللي تعملوهم كل ديابو تكتبوا فيه جملتين ثلاثه. علاش؟ سورتو في لي ديابو اللي تبداو خايفين منها، ولا في البريزونطاسيون مثلا هنا بيفور بينغ معناتها تحكيش باش تعمل في البريزونطاسيون تاعك تعملوا لكم اون فرونسي. مثلا هوني كتبت انا جست معناتها كل ديابو تكتب فيه اللي تحب، وهذا هذوما لي كومونتير هوني عندكم البوسيبيليتي باش تقراوهم ديجا، باش تقراوهم من غير ما الجوري يفروا بيكم. داكوغ، انت باش تشوف ليكرون تاعك اوغ كو الجوري باش يشوفوا ليكسبوزي اللي في الحيط اللي في ليكسبوزي نتاعك. داكوغ، اللي معناتها ليماج اللي تخرج من الداتا شو. داكوغ، معناتها الجوري ils vont être concentrés sur cela. هيك علاش انا ماذا بيكم تجربوا سلا، تجربوا البريزونطاسيون وتعملوا الكونفيغوراسيون. اللي ما عرفهاش يكتب لي في لي كومونتير وانا نوريه، او بيان نوريه لي فيديو في التيك توك ولا نبعث له لي فيديو في الانستغرام، ما عنديش مشكله. داكوغ، خاطر هذه ايتاب مهمه.
انا عاونتني وعاونت برشا من لي زامي نتاعي. علاش حتى ما تحفظش انت نورمالمون الواحد يبدا خايف ومو يحط حتى مش لازم تكتب انت باراغراف، تحط حتى دي بوين باش تتفكر لي بوين كلي، ولا فهمتي في لوبجيكتيف في الكونسيبسيون تحط باش تتفكر باش ما تدخلش بعضك. داكوغ نبداو. دونك انا هذا الكونسي الاول. الكونسي الثاني هذه الباج هذه نتاع بسم الله الرحمن الرحيم، نورمالمون انت كي باش تدخل قبل الجوري ماذا بيك تحطها لها باش هما كي يدخلوا يشوفوها لو طون اللي هما قعدوا وبداو يحكيوا ويقولوا يلا ويعطيوك لا بارول باش تحكي. داكوغ ديجا كان اون دو بيرسون حاولوا تقسموا الديابو، حاولوا تقسموا ليكسبوزي. مثلا خدمتوا 20 باج، مثلا واحد يحكي 5 واللي خي يحكي 5 واللي يعمل في الاول بريزونطاسيون تاع البروجي مش هو اللي يعمل الريميرسيمون. معناتها حاولوا تقسموه يكون كيما نقولوا قسمة عدل. علاش؟ خاطر حتى راهو الجوري تاخذ عليكم نظره من القسمه. كان واحد معناتها يكسر على صاحبه الكلام راهو سي با بيان، سي نوتي باهي. باش يكون في علمكم الجوري نتعداو الديابو هذا. اول ديابو اللي هو بعد بسم الله الرحمن الرحيم ما عندكم شو تعملوه بيان، نو انا جوست نحب نعملو باش معناتها يكون في لونطري وبرا، مي اون فوا يعطيوك لا بارول باش تعدل الديابو هذا. اول ديابو هذا هذا موديل. داكوغ الديزاين شوفوا اللي يحب تو نهبط تو ان شاء الله بعد الفيديو هذا نعمل لكم فيديو كيفاش تيليشارجيو دي ديزاين ودي تومبليت باوربوينت يكونوا مزيانين. داكوغ معناتها دي بريزونطاسيون بروفيسيونيل. عندكم الشوا فو تيليشارجي، سينو اللي مستعجل ويحب ان ديزاين من عندي، انا عندي الديزاين هذا اللي في النوار كما تشوفوا مثلا هكا. داكوغ هذا الديزاين انا عملته برو مش برو معناتها بيرسونيل. خدمت بلي ماسك، اللي يعرف لي ماسك مانيش باش ندخل في لي ديتاي توا. مثلا هوني كان لاحظتوا كي تبدا في الانتروداكسيون تكمل الانتروداكسيون تتعدى السوليسيون تتبدل. داكوغ شفتوها تعدى مثلا من بعد باش تعدى الكونسيبسيون تبدل كوم كوا باش اللي يشوف الاكسبوزي يتبع. راهو باش يكون في علمكم اول حاجه ان شاء الله تكونوا تفهموا فيا معناتها جو ليسبير انورميمون. الجوري نتاعك نبداو اول باج هذيا باش يكون فيها اسم بروجي. داكوغ باش يكون فيها اللوغو نتاع السوسيتي، وجو نوت بيان اللوغو نتاع ليكول اللي تقرا فيها، ليكول سوبيريور سوا ايكول انستيتو نو. داكوغ ايكول نو المفيد يكون في اللوغو نتاع ليكول واللوغو نتاع السوسيتي كانك عملت في سوسيتي بيان سور. سينو اسمك واسم البينوم نتاعك. داكوغ بريزونتي بار هنا ناقصه ديزولي اونكادري بار هنا باش ديجا انت وقت تعطي الرابور نتاعك ديجا انت عارف شكون الجوري. هنا البريزيدون الجوري متكونه من اقل حاجه 3 عباد وماكسيموم 4 بيان 5. هذا بالنسبه للليسونس والماستر. داكوغ مانيش نحكي على جماعه التيزار هيكم يوصلوا حتى 7 و8 من الناس. دونك انت عندك البريزيدون هو اللي باش يتكلم، هو اول بيرسون باش يحكي باش يعرف بلي ممبر ويعرف بيك ومن بعد يعطيك لا بارول باش تبدا تحكي. باش تبدا انت تحكي اول حاجه لازمك تشكره كيما هكا مثلا تقول له ميرسي مسيو لو بريزيدون، ميرسي لي ممبر دو جوري، permettez-nous de vous présenter. كانكم دو تحكي بالنو كانك ان تحكي بالجو. permettez-moi de me présenter l'ensemble de nos études effectuées dans le cadre du projet de fin d'études intitulé وتسمي البروجي هذه حاجه ضروريه accueilli dans l'entreprise وتسمي l'entreprise وين عملت. داكوغ هذه لازم منها. نوريكم ان اوتر موديل مثلا هوني بروجي هذا. هنا كيما قلت لك ما عندكش اللوغو نتاع السوسيتي تنجم تعمل علم تونس. هنا هذا اللوغو اللي تشوفوا فيه هذا انا عملته وحدي، مشيت معناتها صورت خديت تصويره من الانترنت زدت كذا عملت معناتها عملت اون فوتو ابروبريي. هذا الجماعه اللي تخدم في الديفلوبمون ايتو. داكوغ سينو هنا البريزيدون هو الاول. ثاني واحد هو الكوريكتور هو يا سيدي بن سيدي هو اللي باش يخرج لك الاغلاط نتاعك. تبداش عندك غلطه في البوان فيرغول، غلطه في نيميرو دو باج، غلطه في غران تان كتبتها بوتي تان، غلطه في او ار حوض او اكسون تيغي. معناتها مهما غلطه سورتو هذم الغلط هذه دون بار. تروازيام بار اصعب حاجه وقت يكون الكوريكتور فاهم الدومين اللي انت باش تخدمه. تعرف كي يبدا فاهم ما باش يمشي ديريكتومون معناتها البارتي نتاع الرياليزاسيون شنو انت زدت الاضافه اللي انت عملتها باش يفليها لك. داكوغ وبيان سور باش قبل ما يعمل هذا الكل باش يعديو الرابور نتاعكم
على البلاجيا، خاطر ثما دي زابليكاسيون يخدموا بهم لي بروف باش يشوفوا التو دو بلاجيا. ثما ان تو اكسبتابل، وثما ان تو اللي يجموا. تعرفوا، نعرف دي جون اقسم بالله بعد ما عملوا البريزونطاسيون دخلوا فرحانين، هما لما حلا ما خدموا شيء معناتها دبروا خدمه. تخيلوا معايا بعد ما عمل السوتونونس وروح، بعد ما كمل السوتونونس وعطاها وحضرت الجيري وكل شيء، قالوا له ديزولي سي ريفوزي. معناتها اون بو با، معناتها تو دوا فيغ تو. تخيل لازم يعاود الرابور، لازم يعاود الاكسبوزي، كل شيء يعاود الخدمه. علاش؟ على خاطر التو دو بلاجيا طالع. مش قالوا له ثم اللي ils sont جونتي يعلموه قبل ب 3 4 جور، يقولوا له شوف راه لقينا التو عندك في البلاجيا طالع، يعاود يكتب الرابور واجل سوتونونس. بارك الله فيه، على الاقل يعطيوه ان سيمين دو سيمين يعاود كل شيء. جيتو في الفلوس يعاود يخرج الرابور اي تو سي بون. مي تخيلوا معايا، تخيلوا انتم كان بعد ما يعمل سوتونونس ويجيو سي بارون ويحضروا هو على حسابه وعمل بريزونطاسيون وشرا الحلوى وشرا الجاتو وشرا السالي ولي جي، في التالي يقولوا له ريفوزي. علاش؟ خاطر بلاجيا. ديجا انا راني حكيت في التيك توك على اللي متبعيني، وديجا هالفيديو عملته على خاطر اون فولوور في التيك توك. راني حكيت على دي سيت دو بلاجيا، مي راني انا جو كونسي انكم تستعملوا ان لوجيسيال. لذا باذن الله بعد الفيديو هذا باش نحضر لكم ان لوجيسيال افيك لو كراك نتاعو باش تجربوا البلاجيا، ونعمل لكم فيديو اكسبليكاتيف ايتو، خاطر فريمون حاجه ضروريه. داكور؟ وثم بارك الله فيه لي بروف لونكادرور نتاعك هو اللي يعمل لك، هو اللي تيستي لك البلاجيا. مي ثم دي بروف يقول لك دبر راسك. داكور؟ نرجعوا تو. عملنا البريزيدون، عملنا ليكزاميناتور. معناتها ليكزاميناتور راهو هو اللي يدو في يدو كل شيء. نجيب توا للتروازيام ممبر اللي هو مهم برشا، اللي هو لونكادرور نتاعك. روح على قد ما يكون لونكادرور نتاعك عاونك في الخدمه. مش معناتها عاونك صلح هكا، عاونك بمعنى انه مواكب معاك، يشوفك مره باغ سومين، مره باغ دو سومين، كي تسالوا على حاجه يوريك، يعطيك لي زيتاب، يصلح لك. هيك هو البروف اللي فريمون يعاون. داكور؟ كيما هوني. دونك حكينا على البريزيدون، على ليكزاميناتور ولونكادرون نتاع ليكول. فين تقرا راهو لونكادرور. النصيحه لوجه الله، لونكادرور ماذا بك لما حاله تو معناتها سي فوزالي سوتونير ما ايتو. حاول انكم ديما تبين له انك فاهم، انك خاد. علاش؟ خاطر هو راهو نهار السوتونونس باش يدافع عليك. ثم دو بيرسون باش يدافعوا، هما خدمتهم انهم يدافعوا عليك، خاطر في وجهه هو. عندك لونكادرور نتاع ليكول ولونكادرور نتاع السوسيتي. معناتها الكونساي اللي نصحه لكم انه لونكادرور نتاع السوسيتي ونتاع ليكول انكم تتعاملوا معاهم بالباهي وتوريوا رواحكم انكم تخدموا. بين روحك انك تخدم، سيرتو حتى في البريود الاخيره، حتى تكربل في الاول سبا غراف. مي هو كيف يلقاك تخدم باش يدافع عليك. مثلا راهو كيفاش تصير، كيف انت تكملوا السوتونونس فوز اللي سورتير من لا سال باش يسكروا عليها من الباب ils vont discuter la note. داكوغ؟ ليكزاميناتور هو اللي باش يعطي نوت، مثلا يعطيك 14 معناتها خايبه لا نوت 14 13 12 خايبه. هنا لو رول نتاع لونكادرون باش يتدخل، باش يقول لا راهو خدم، راهو تعب، راهو ما كانش يعرف وعمل وتعلم كذا وتعلم كذا. سوا لونكادرون نتاع السوسيتي و بيان نتاع ليكول باش يدافعوا عليك. راهو نعرف عباد ما حتى ريتش 17 هي مونسيون تري بيان، اللي ياخذ 18 فما فوق تري اونورابل. ديجا باغمي كيما نقولوا يتعداو شي 10 سوتونونس باغ جور، تلقى واحد خذا مونسيون اونورابل. علاش؟ خاطر سون لونكادرون دافع عليه. داكوغ؟ افهموا، لونكادرون هو اللي دافع عليك. ما تبداش تقول راهو خايب ولا تتعارك معاه، ولا بالعكس ديما اشكره حتى وقت تاخذ نوت. اما ماذا بكم انا اللي ننصح العباد اللي ما زالت ما عملتش السوتونونس انها تحاول تلقى بروف اللي قراها، معناتها قرات عنده ديكور، ومن انها تكون متميزه عنده ديجا هو واخو عليها نظره باهيه. خاطر كي يبدا البروف واخو عليك نظره انك كيلكان كي ترافاي كي ان بوسور والكل باش يعاونك، حتى هو تبدا عنده ثقه فيك، يقول راهو باش يخدم. داكوغ؟ تري بيان. جو بونس جاوبت على البارتي الاولى اللي هي الباج دو غارد اللي هي مهمه برشا. دونك ماذا بيك تعمل فيها ديزانيماسيون كيما هكا. علاش؟ تكون انت هوني في الباج هذه حاضره، هو يعطيك لا بارول وانت تعدى وانت تبدا تحكي. وبيان سور ديما تشكر الجوري وتشكر البريزيدون اي تو. داكوغ؟ وتقول له دافوار اكسبتي ديفالوي نوتر بي اف اللي هو élaboré au sein de مثلا هنا في الكلينيك و sous l'encadrement تاع، و bien sûr sous l'encadrement
دو مسيو او بيان مدام، وسويفي باغ مسيو اللي هو لونكادرور نتاع السوسيتي وكذا. هذه ايتاب ديجا راهو حكيت لكم عليها، اللي ما تفرجش في الفيديو تاع الريداكسيون دو رابور دو بي اف راهو فيه دي كونساي شنو لازمكم تعملوا في الريميرسيمون، في الديديكاس، في البلان، في السومير، في الشابيتر 1، في الكونكلوزيون جينيرال، في الابستراكت، في الريزومي، في كل شيء. داكوغ تري بيان. نتعداو توا باش نبداو البلان تاعك. هنا عندك دو شوا، سوا بعد الباج دو غار تعمل ديريكتومون السومير اللي هو البلان، سوا تعمل الكونتكست. هنا عندك حريه شخصيه. اش معناتها كونتكست؟ باش تقول انت توا حكيت على البروجي تاعك اسمه، باش تقول انا مثلا هنا كيما نقولوا انا الدومين اللي خدمت فيه الكونتكست، كيما نقولوا كيما البروبليماتيك. مثلا انا في الدومين هوني بيان سور شاك ديابو ماذا بيك تعمل انيماسيون. علاش نعملوا انيماسيون؟ باش انت وقت تحكي وهو مثلا هوني البوان تظهر، تقول دون لو كونتكست دو ديفيرونسياسيون دي كونكورون، البوليكلينيك يحب il doit se présenter sur le web. احنا عملنا سيت ديناميك داكوغ فيه سي ام اس اي تو سا، مانيش باش ندخل في لي ديتاي مي كيما هكا. معناتها هو اش معناتها بروجي دو فان ديتود؟ ثم ان بروبليم جات منه ايدي دو بروجي، ثم سوليسيون، وثم دي بروسبكتيف. انت خدمتك في البروجي انك تلقى سوليسيون، سواء تصنع سيت، سواء تلقى شي، حتى ساعات تبدا حتى حاجه بسيطه نعملوا منها بروجي. داكوغ مهما دومين انت باش تطرح في الكونتكست البروبليم نتاعك عندك الشوا، سواء تعمل السومير قبل معناتها ومن بعد تعمل لو بلان، وبيان العكس. مثلا نوريكم هوني، نرجع هوني ليكسبوزي واحد اخر، نرجع هذا هوني. مثلا هوني عملت البلان، نوريكم. شفتوا هذا البلان انا اللي عملت الديزاين، هذوما ديجا موجودين باغ ديفو في لا اله الا الله في الباوربوينت، وانا جيت بدلت في لي كولور وعملت فازه انك مثلا انا نحكي نقول اون فاك في البلان باش تحكيو باش تقولوا مثلا هكا نوتر بريزونطاسيون suivra le plan suivant اللي هو nous commencerons d'abord par introduire le projet en présentant la société accueillante في l'introduction. ومن بعد l'objectif et la problématique et les besoins de l'application. La partie suivante sera consacrée à spécifier les objectifs de l'application. نطلعه لكم باش دونك هذوما مثلا هذوما جملتي شاك ديابو باش تحكيو فيه. ماذا بيكم سواء تكتبوه في ورقه تحفظوه، سواء تعملوا بليزيور اسي في الدار باش تتعلموا. داكوغ دونك من بعد كيما هكا تقولوا نو بريزونطاسيون suivra le plan suivant. هذه تو دابور هنا دو بوين. بعد nous commencerons d'abord par introduire le projet en présentant la société accueillante. هنا في الانتروداكسيون باش معناتها باش نعرف بالسوسيتي، باش نعرف بالبروبليماتيك، وباش نعرف بالبزوان دو لابليكاسيون. معناتها انا في الانتروداكسيون ديجا لو بلان تاعك انا تو نجي نحكي عليه. لو بلان انت ديجا باش تفهم الجوري كيس كيل فا فوار في الاكسبوزي نتاعك، باش تقول لهم باش نبداو بالانتروداكسيون اللي هي ديجا فيها 3 بارتي، فيها باش نعرف بالسوسيتي، فيها لوبجيكتيف، فيها البروبليماتيك. داكوغ ومن بعد باش نتعداو لوبجيكتيف دو لابليكاسيون، ومن بعد نو بورسويفرون اون ديتاي لا كونسيبسيون. هذه ايتاب لازم منها. و après on entamera la réalisation et nous finirons par la conclusion et quelques perspectives. مثلا هوني اوكي شفتوها. نجيو لو بلان مهما بروجي مهما بروجي دو فان ديتود، لو بلان القليله مثلا عملت 3 شابيتر، كتبت 3 شابيتر. دونك في لو بلان هوني في الاكسبوزي باش تعمل حتى هو سوا 3 سوا 4. مثلا هوني عملت انترو باش تحكي على كيما قلت لكم، كيما حكيت لكم في الفيديو نتاع الريداكسيون دو رابور دو فان ديتود. ثم انتروداكسيون جينيرال اللي نشوفوا فيها ديجا البروبليماتيك والوبجيكتيف وكيس كون فا فوار في لونسومبل دو نوتر رابور. هنا 2 عملنا لوبجيكتيف، 3 الكونسيبسيون، 4 الرياليزاسيون، و5 الكونكلوزيون بريسبكتيف. هذا هما لي بوين جينيرال في اي رابور. شوفوا ان نوتر رابور به نجي هوني عملت étude préliminaire. هنا خاطر قد هنا سا ديبون دو طون بروجي. عملت 3 شابيتر، عملت شابيتر 1 سميته انا مثلا ثم شابيتر عملنا هنا étude préliminaire. شنو هذا l'étude préliminaire؟ هو اللي فيه البروبليماتيك، هو فيه لوبجيكتيف نتاعك، معناتها البروجي نتاعك سي كوا ليدي نتاعو، سي كوا ليوتيليتي نتاعو، سي كوا لو بلوس نتاعو. داكوغ من بعد قسم ديما عندنا بارتي كونسيبسيون بارتي رياليزاسيون. اللي يخدموا باليو ام ال ثم برشا جماعه يعملوا شابيتر كامل على اليو ام ال باش يفهم. داكوغ
سينو انت والدومين اللي تخدم فيه انت وطون رابور. منعرفش انا شابيتر 2 شنو سميتو، داكوغ، تقسم وديما عندك الكونكلوزيون البرسبكتيف. ميم سي ما تعمل البرسبكتيف مهمه برشا، سوا تعملهم في نفس الديابو او بيان تقسمهم، داكوغ. هناك مثلا هوني كي تو انا شفتوا هاد الديابو مانتنون، هذا لو بلان كون جو كليك جو في كليكي هنا، معناتها انا نشوف لي جوري باش نقول لهم اون فا كومونسي ولا اون فا ديبوتي باغ ليتود بريليمينير، ونتعدى للديابو اللي اسمه ايتود بريليمينير. علاش انا هوني كتبت ايتود بريليمينير وكتبت بوزون كيما نقولوا عملت شابيتر 1 اللي هو ايتود بريليمينير تحته مثلا بوتيت ان بوزوان. علاش عملت كيما هكا؟ راهو نوتي تري بيان نوتي تري بيان نوتي تري بيان. الكوريكتور بتلقى قدامه ورقه ويبدا يقيد. فشنو يقيد؟ il va noter les numéros de diapo. اي ديابو ما عجبوش او بيان عنده فيه كيستيون او بيان ما فهمش حاجه، il va taper مثلا ديابو هذا نيميرو 5. شفتوا هوني هنا هذا تنركب هذه سي اون فوتو انا عملتها اون طونك ماسك باش ما تتحركش، وهنا وكبرت في النيميرو دو بي باج. علاش؟ باش يظهر للجوري، خاطر الجوري بعد ما تكمل انت البريزونطاسيون تاعك اللي هي الدوري نتاعها 10 دقائق او بيان 15 مينيت سا ديبون. معناتها البريزيدون قال لك راهو عندك لا بارول بوندون 5 مينيت او باردون بوندون 10 مينيت او بيان 15 مينيت. ديزولي كثرت عليكم نعرف، مي بربي افهموني. النيميروتاسيون دو ديابو الي تري نيسيسير، ثم عباد ما يعملوهاش ينساوها، راهي عليها موان زان. علاش؟ خاطر الجوري باش ياخو نوت يقول لك ديابو ديجا انت من بعد كيف تكمل السودونونس باش يقول لك شوف ارجع لي للديابو 5 لازمك تو دوا لافيشي الديابو. علاش؟ باش هو يشوف، باش يسالك على حاجه ما فهماش. باغ اكزومبل مثلا نجيكم نقدم شويه، مثلا نجي في الديابو من ديابوات مثلا ديابو هذا، داكوغ، نرجع شفتوها الانيماسيون كيفاش حاولوا تعملوا دي ديابو كيما هكا، حاول ترسم. هذوما سو سون دي زيماج دبرتهم انا من جوجل وخدم. علاش انت كي تعمل ديابو كيما هكا الجوري ما يفدوش ويفهموا، داكوغ، وانت تحكي على قد ما تحكي. ماذا بيك ما تكتبش برشا في الديابو، كل حاجه اكتب فيها دو باج دو بوين دي تيغي، واكتب في لي كومونتير هوني اكتب اللي تحب واحفظه واقراه المفيد، داكوغ. مثلا يجي يقول لك ارجع لي للديابو 9 ديريكتومون تو لافيش، وتخلي كان في انيماسيون تخليها باش يسالك وتي فالو ريبوند. شوفوا ماذا بيك تجاوبوا، حتى ما تعرفش جاوبوا، حتى تجاوبوا بالغلط المفيد جاوب. وانت خاطر كي تقعد ساكت سي موان ليلك، مي كي تجاوب انت حتى حاول تجاوب ولا قولوا راني ما فهمتش الكيستيون، المفيد تصرف. وبيان سور كان كومبينو ما تبداوش تتعاركوا على الاجابات، حاولوا تبداو اليز وتتفاهموا شكون يجاوب وشكون لا. جيسبر ما نكونش كثرت عليكم، خاطر نحس روحي راني حكيت برشا. ان شاء الله يا رب تكونوا فهمتوني جيسكا مانتنا. داكوغ، لا اله الا الله. نرجعوا اكسبوزي. هذا لو بلان. شفتوا هوني هنا مثلا كتب the following slide show the outline of my presentation، معناتها على لو بلان دو ترافاي. تنجموا تسميوه سومير، تنجموا تسميوه بلان، داكوغ. هو الاكثريه بلان في ليكسبوزي خاطر خفيف وظريف، معناتها فيه دي معناتها entre 5 و 6 تيتر. هنا كتبت I will start with an introduction to introduce the issue that led to the idea for this project. هذا بلالي مثالش نقراه للجماعه اللي يخدموا باللونجلي. معناتها ديما حاولوا في البلان تعمل هكا جمل تقول باش نبداو بالانترودكسيون باش نشرح فيها كيما هوني l'idée du projet. Then I will present an overview of web service and a few definition of the main standard. D'accord, standard. Next, I will explain ou bien present a synthesis work of research dealing with the extending the service description standard. مفيد. And finally, after presenting the implementation of the service description generator, I will end this presentation with a conclusion and a perspective. راهو الكونكلوزيون والبروسبكتيف il est très important، راهو فيها moins وفيها plus. Très bien. به دونك شنو حكينا على الباج دو غارد وحكينا على لو بلان اللي كيما عملت في الرابور. عملت 4 شابيتر، حاول كل شابيتر تحكي عليه، مي هما معناتها اون جينيرال هيكم هما لي بوين. انترودكسيون، هذا ديجا هذا عملته في السيكل دانجيرو نتاعي. انترودكسيون، اوبجيكتيف، كونسيبسيون، رياليزاسيون، كونكلوزيون، برسبكتيف. سوا تجمعهم كيما هكا. شو مثلا
سواء تجمعهم سواء كل وحده وحدها الكونكلوزيون برسبكتيف. كيما هكا قلت مثلا et après on entame partie conception في الرياليزاسيون on va avoir un l'exemple réalisé en détail المفيد. داكور نتعداو به هنا ديما في الكونتكست وبيان في لوبجيكتيف وبيان في البروبليماتيك. به هنا في الكونتكست مثلا حكينا عطينا دي بوين، من بعد احنا هذوما لي بوين اللي كيما نقولوا مثلا الشركه هذه تخدم فيها لي بوين، مي احنا اخترنا نعملوا ديفلوبمون دي سيت ويب ديناميك بازي سور سي ام اس. مثلا هنا الكونتكست عرفت بالشركه، معناتها عرفت اني خدمت في الشركه هذه اللي هي تخدم في الدومين كذا كذا. مثلا خدمت في بولي كلينيك عملت ستاج بي اف، تعرف بالبولي كلينيك مثلا انت ماشي تهيت بلي باسيون ولا عملت زدت حاجه في الابليكاسيون في البنك، خدمت البنك تعمل كذا وكذا وكذا. مي انا خدمت في الديبارتمون فينانس فيك ماش انا معناتها هيك. هو لازمك ديما الكونتكست، سواء تحكي على شنو البروبليم اللي ادى البروجي نتاعك، سواء تعرف بالشركه اون طون بروميير بارتي. معناتها في الانتروداكسيون باش تقسم ريتو هذا لو بلان، اعتبروهم انتم كيما شابيتر. هنا ثم 5 شابيتر، كل شابيتر فيه دي تيغي 1 2 3 1 2 3 كيما هكاك باش تعمل. الانتروداكسيون عملنا كونتكست وعملت بروبليماتيك. داكوغ دوكا البروبليماتيك عملت شيما. بربي اللي يحب هذم لي زيكون تلقاوهم في جوجل، اللي ما يعرفش يلوج عليهم يجيني سوا يجيني في الانستغرام نجم نبعث له كيلكو فوتو. سينو كان تحبوا قولوا لي في كومونتير تو نعمل لكم فيديو كومون تيليشارجيها لي زيكون. هذا مثلا لو بونوم هذا افيك الكيستيون ديجا حتى تحبوا تيليشارجيوهم معناتها فيهم دي زانيماسيون يبداو بوين جيف. داكوغ وهذوما الكل تنجموا تعملوهم في الباوربوينت. حاولوا ديما تعملوا دي شيما اكسبليكاتيف، حتى ما تعملش بليزيور، اعمل حتى واحد ولا اثنين باش حتى الجوري يحسوا ثم معناتها ثم اون في في الاكسبوزي، باش يبدا كله دي كيما نقولوا دي باراغراف. داكوغ كيما هكا. هنا لي بوزوان دونك هنا هنا قلت راني جي تروفي لا سوليسيون. داكوغ نفهمكم ليدي سي كوا. دونك في البلان بارتي 1 عملت كونتكست اللي هو عرفت بالسوسيتي، من بعد حكيت على البروبليماتيك شنو اللي معناتها اللي خلى ادى اني نعمل هالبروجي البوزوان. من بعد حكيت على البوزوان مثلا permettre une flexibilité dans la gestion du contenu. هنا كيما نقولوا منها besoin منها objectif. minimiser le temps de travail, gérer le contenu, le contenant. هنا comme quoi j'ai trouvé la solution. La solution est la suivante: il faut concevoir et développer un CMS. d'accord معناتها عطيت انا باش تعمل دي ديابو البارتي الاولى انك تعرف بطون بروجي شنو هما لي بروبليماتيك اللي راهو والله العظيم اهم حاجه انا نشوفها في الاكسبوزي نهار التستونونس هي البارتي الاولى. كيفاش تبدا؟ كان عطيت انت هنا تنجم تنفخ طون بروجي معناتها كوم كوا راك لقيت سوليسيون لحاجه عظيمه. سي ا توا دو جوي انت كومون بريزونتي البروبليماتيك وكومون بريزونتي طون ترافاي. سوا تهز روحك لل 18 سوا تعطي روحك 12. داكوغ حاولوا بيان سور الكونفيونس اون سوا وتحكيوا اليزمون وكل شيء. داكوغ دونك كيما هكا مثلا حاولوا تعملوا دي زانيماسيون حتى حاجه بسيطه. داكوغ نتعدى ومن بعد دخلت في البارتي 2. هنا كي جيت نتعدى البارتي 2 عندكم دو اوبسيون، سوا تتعدى كيما هكا وبيان مثلا نوريكم ان اوتر اكسبوزي. انا راني حاولت ننوع لكم باش ما تفدوش و en même temps pour avoir une idée. باه مثلا نرجع هوني هذا كيف حتى هوني عملت لوبجيكتيف. نرجع شفتوا l'animation هوني مثلا حكيت على l'objectif. donc la solution est انا بربي قبل ما ننسى ماذا بيك ديما الجوري تقول لهم انت وين اسكو مازلت في البارتي 1 في الشابيتر 1 كيما قلت لكم، اسكو تعديت شابيتر 2، اسكو وصلت للكونكلوزيون. علاش؟ باش هو وقت ياخذوا نوت خاطر هو يجم يقول لك شوف راك انت توا تحكي فين قاعد تحكي، ولا بعد كون تو تيرمين يقول لك بربي ديبوسي تبع الكل بارتي. راهو توقعوا اي كيستيون ماذا بيكم معناتها تحضروا رواحكم. على قد ما تحضر روحك على قد ما باه. دونك شفتوا هوني سوليسيون بروبوزي. شفتوا كيفاش عملت لانيماسيون؟ طرحت انا لوبجيكتيف انه انا لوبجيكتيف نتاعي
faciliter et augmenter l'accès aux informations, garantir une réponse aux besoins. ومن بعد comme quoi j'ai trouvé la solution اللي هي voici idée 1 ou idée 2. D'accord. Donc les amis ديما وقت تعديو من partie لبارتي في البلان حاولوا تقول معناتها vous devez informer jury. تقولوا راني توا مثلا كملنا البارتي انتروداكسيون ولا كملنا ليتود بريليمينير باش نتعداو الكونسيبسيون باش نتعداو البارتي 2. داكوغ. لازم مثلا كيما هكا انا ثم اللي يحب يعمل كيما هكا كل مره يعمل البلان يعمل اون نوفيل باج يقول توا مانتنون اون فا باسي البارتي كونسيبت دو باز. داكوغ. مثلا هوني افو دو شوازيس معناتها تقولوا on va passer à la partie suivante ou bien on entame la partie de notre projet, de notre exposé. D'accord. مثلا نوريكم سواء مثلا هيك نرجعوا لهوني. مثلا هوني انا هوني جي شوازي اني نعمل البلان كيما هكا معناتها فازة البلان اللي يبدا من الفوق ديما واضح احنا فيه. داكوغ. سي با لا بين نقول. دونك كوا دوتر حكينا على السوليسيون حكينا على في الكونسيبسيون. كاين كما خدمتوا بان لوجيسيال تعرفوا باللوجيسيال. كاين كما عملتوا كونسيبسيون اي ام ال تحطوا كيلكو كا ديوتيليزاسيون. داكوغ. معناتها حاولوا تظهروا مثلا خدمتوا ببليزيور ابليكاسيون تجمعوا حتى في الكونسيبسيون تعملوا اون كومباريزون. مثلا هوني انا عملت هالشيما لاركتيكتور دو بروجي دونك كل واحد الدومين اللي يخدم فيه. داكوغ. حاولوا تعملوا دي زيماج اكسبليكاتيف وانتم تحكيو مش ديما لي ديابو يكونوا فيهم دي باراغراف. حتى لي باراغراف ils sont pas acceptables هكا اون فراز 2 3 بوين. داكوغ. و لي زانيماسيون مثلا الانيماسيون هذه انا جو كليك كون جو كليك تتعدى. حاولوا تعملوا دي زانيماسيون انتم معناتها جربوا في الدار وبيان في الانستيتو. راهو ثما دي انستيتو عاملين سال دو بروجيكسيون اللي يحب يخدم بها ياخذ بيرميسيون يخدم. حاولوا تجربوا معناتها انت تحكي وتبريزونتي قدام طون امي. داكوغ. وسيرتو فازة الكومونتير راهو كيما نوني شوفوني مثلا حضرت الباراغراف راهو مش يتسمى فوسكا ولا يتسمى باش تغش. سي اون فاسون دو كيما نقولوا اورغانيزي لي بوين في مخك معناتها باش تنظم افكارك تو سامبلومون. داكوغ. كوا دوتر مثلا هوني لانيماسيون نحب نوريكم ثم انيماسيون فيها كومباريزون. باه نرجعوا من بعد نرجعوا واش فين جو بونس. مثلا استنى تنوريها لكم الانيماسيون. مثلا هوني حطيت كيستيون. مثلا تو انا حكيت لكم في الانتروداكسيون قلت لكم تطرح البروبليماتيك. هوني مثلا انا جي شوازي فاست الكيستيون how can a provider describe a suitable and adaptable web service to be invoked by various users. طرحت مشكله وحطيت هنا دي كيستيون وحطيت لا سوليسيون. داكوغ. دي زانيماسيون مثلا تحكي على الدومين هكا تعمل دي فوتو باش تعرف على الدومين. انا مثلا انا في لي زيكسبوزي جو بريفير ديما البارتي الاولى نتاع لي بروجي تكون انيمي اكثر من البارتي الاخرى. علاش؟ خاطر ديما كيما نقولوا واحد مازال كيبداو هكا دي فوتو ودي زانيماسيون يتشغل هكا او موان يتفرج يقول لك هيك نتفرج. داكوغ. مي راهو ليكزاميناتور الى فاهم في الدومين معناتها فو devez faire attention. بيان سور راني كيما قلت لكم لي كومونتير مي في الانيماسيون نحاول ديما نعمل هكا دي كيسيون نطرح بروبليماتيك. داكوغ. شفتوا لي زانيماسيون مانيش ناسيه راني تو نعمل ان فيديو نحط لكم فيهم دي سيت اللي فيهم دي تومبليت ودي ديزاين بروفيسيونيل. هذه انا خدمتها راهو انا معناتها بروبر موا. شفتوا مثلا هوني هنا لي زانيماسيون معناتها ماذا بهم يتماشاو مع كيما نقولوا انت معناتها انت tu en tant que présente معناتها tu vas présenter le projet en tant que candidat انت تحكي ولي زانيماسيون يعبروا على كلامك. مثلا هوني هي معناتها كتبت جمله كتبت امو كتبت اون فراز انت باش تكتب مي كي باش تحكي للجوري باش تحكي باراغراف معناتها باش اكثر من الكونتوني اللي موجود في الديابو باش هو يفهمك. سي سا ليدي ليكسبوزي انه فيه دي بوين وانت باش تعبر عليهم. وديما كيما قلت لكم نيميرو دو ديابو الي تري امبورطون. داكوغ. كان تحبوا نعمل لكم فيديو كيفاش تعملوها من نيميرو دو بيي باج في الباوربوينت كيفاش تعملوهم انهم ما يتبدلوش. مثلا هوني شفتوه هوني نجم نبدل
مي ثم فاز. شفتوا التصويره هوني هيك خليت نهبط لكم هكا نكبر لكم شويه. لا اله الا الله. هنا ديابو شفتوها هذه ليماج ما نجمش نمس علاش موجوده في الماسك. الماسك موجود في الافيشاج، تمشوا الافيشاج هنا وماسك دو ديابوزيتيف. شفتوه هذا هو الماسك. هنا ريتو هذه هوني نجم نتحكم فيها نتبدلها. الا بدلتها هوني كي نعمل ديزاكتيفي نورمالمون لازمني نلقاها تبدلت. شفتوها تبدلت فويي كي تبدلت. وما نجمش اورك فويي اورك هوني التيتر هذا ويب سيرفيس معناتها مكتوب سي ان تكست. داكوغ نرجعوا للافيشاج ماسك. به كوا دوطخ انا جيت هوني عملت ليماج هذه شفتوها هي اللي حطيتها في معناتها سي جيست اني من الناحيه الجماليه باش يظهر البروجي هكا معناتها مخدوم وكل شيء. نوريكم ان اوتر اكزامبل. voici un autre projet. مثلا هوني نوريكم كيفاش نوريكم. مثلا شوفوا كي تحبوا تشوفوا لي ديابو الكل اللي خدمتهم. شفتوا هوني حدا ديابوراما هذه اللي فيها 4 خلوطه تريوز دو ديابوزيتيف. كي تكليكي عليها يجيك هكا البروجي معناتها تو لي ديابو اللي خدمتهم. داكوغ باه نجي مثلا نرجع كما كنت باغ اكزومبل. جوست نحب نوريكم مثلا هذا شفتوا هوني هذه نيميرو دو ديابو. نهبط اللوطه. شفتوا اللي تحت هذه ليماج تظهر ايماج هيك مخدومه في الماسك. سي ان ماسك. شفتوا هوني هالديزاين هكا. نرجع نوريكم. راهو انتم تنجموا تصنعوا فوتر بروبر معناتها ديزاين تومبليت. داكا مثلا هوني عملت هذا البونام عملته هكا ادغوات مش اغوش اوتلاين. شفتوا مثلا هوني تعديت تنجم هكا تعمل فازة لي سيركل دخل هكا كومونتير على جناب هنا تعمل كوم كوا ثم مش دونجي مي بون انوتي. هنا شفتوا كيفاش طرحت المشكله. عملت هذا البونوم وحطيته يفكر كوم كوا هبط لي زيدي. من بعد لا سوليسيون سي كوا سي ايفاليواسيون. انتم البروجي نتاعكم راهو تصرفوا. شفتوا هوني لانيماسيون. شفتوا هوني لما حالة برشا بلا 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 مي نورمالمون انا كاتبه. تو كتبت هوني كلمات نجم انا نقرا من الديابو او ميم طون كاتبه هوني باش ما ننساش. ريتو عملتهم اونغرا. داكوغ حاولوا هيك الفاز نتاع تقرا لي كومونتير. حاولوا تعملوا الكونفيغوراسيون سي ايبر فاسيل. اللي ما عرفش يقول لي. كوا دوطخ. والله جيسبر اني نكون عاونتكم معناتها جوسكا مانتنو. بربي كانكم تعلمتوا حاجه جديده حتى حاجه واحده. عملوا لي ابوني وكيما يقولوا فعلوا الجرس وعملوا لي جيم على الفيديو وشجعوني خاطر انا مازلت جديده في اليوتيوب وصراحه اليوتيوب و افري دير مازلت ما نعرفش اسكو نكمل في الدومين اسكو فريمون جو سوي كيما نقولوا كيبل اني نوصل المعلومه او بيان نو. داكوغ هكا ديزانيماسيون كيما هكا كي توجور كي تعدى من بارتي لبارتي قولها سواء تقولها معناتها معناتها تقولها بفمك او بيان تبدا واضحه داكوغ. حاول ديما الحاجه اللي انت معناتها زدتها هكا اعملها فيها لي كولور. اعملها كيما هكا مثلا هكا لي كولور كيفاش توريتا اون روج تظهر. داكوغ سوا تو في انيماسيون معناتها سا غروند او بيان يتبدل لها الكولور اون روج. شفتوا الديزاين مثلا هذم لي ديابو. انا معناتها اي واحد يخدم في نيفو ليسونس او بيان ماستر معناتها المفيد مش تيز ما ننصحوش انه يعمل دي ديابو كيما هكا. داكوغ اول حاجه الجوري او في معناتها في لي كيسيون باش يقول لك علاش ديابو كيما هكا. علاش تنجم هذا تعملوا في دو ديابو ما تعملوش في واحد كيما هكا يبدا كومبري. داكوغ تعدينا بارتي الاخرى. مثلا هوني عملت راه ستيت اوف ارت معناتها ليتا دار والانتروداكسيون. هنا ديزاين معناتها عطيت كيما فاز البروبليماتيك عطيت دي زوتر شوا. وهنا لابليكاسيون معناتها البارتي اكسبيريمونتال والكونكلوزيون. بون كيما عندكمش برسبكتيف في فوتر بروجي مي ساهلش. حاول حتى تعمل بروسبكتيف واحده. راهو معناتها المفيد تحل افيق طون بروجي. معناتها تنجم هالبروجي تعمل منه حاجه اخرى. معناتها يجي شكون بعدك يقرا ايتيديون يعمل منه ايدي دو بروجي. داكوغ باهي جوست حبيت نوريك مادامنا في الاكسبوزي هذا الريميرسيمون.
راهو كي تكمل ton projet لازمك un diapo de remerciement. هذه il est très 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 important. وينو هو تعمل هيك. انا معناتها سي عشوة معناتها كل واحد كيفاش يعملها. نرجع لكم باش تظهر لكم الانيماسيون. شفتوها كيفاش؟ thank you for your attention, any question. ديما كي تكمل البريزونطاسيون تاعك تعمل هكا merci pour votre attention. وهذه si vous avez des questions ça dépend. normalement نتوما كاين comme cette tendance c'est pas la peine تقولوها. d'accord. attends نوريكم معناتها c'est pas la peine مادامكم نوريكم une autre page de مثلا هكا. هذه هكا شفتوها؟ هنا عملت بروسبكتيف. اوكي ديابو. شوفوا مثلا هوني عملت ديابو كونكلوزيون. هاي استنى حبيت انا باش تشوفوا معناتها توا في البلان قلت لهم توا اون فا باسي البارتي كونكلوزيون. شفتوا كيفاش الكولور تبدل هوني؟ سا ديبون كل واحد كيفاش يعمل البلان تاعو ديزاين. والبروسبكتيف ونتعدى الكونكلوزيون. فوايي بعد ما نكمل الكونكلوزيون تعدى البروسبكتيف اي اوب. باهي توا نتعداو ميرسي بور فوتر اتونسيون. داكوغ. اوكي هنا فوزافي لي شوا ثم برشا معناتها موديلات وكيما يقولوا اصنعوا جوكم في الغوميرسيمون. نوريكم واحده اخرى. راهو جي با انكور تيرميني سي جوست معناتها باش الحاجه اللي نتفكرها نوريه لكم. عندي معناتها ماذا بيا المعلومات اللي عندي الكل نوصلها. دونك مثلا كملنا الكونكلوزيون برسبكتيف. تنجم كيما هكا تجمعهم في ديابو واحد. تعمل هذا كولور وهذا كولور. هذا سي بارتي كونكلوزيون هوني برسبكتيف. عندكم شوا سوا كل واحد وحده سوا تجمعهم. ça dépend de ton travail. هنا كتبتها راه هوني عملتها merci pour votre attention. شفتوا هوني هذه 22 نيميرو دو ديابو. حتى هذا ماسك باش نمشيو للافيشاج. راهو لي ماسك دي ديابوزيتيف ديجا معناتها هذا جوست انتر بارونتيز. سيبوزون انت tu as téléchargé لا اله الا الله ان ديزاين تومبليت من الانترنت نتاع باوربوينت هكا فيها دي انيماسيون اي تو. داكور. تنجم تدخل الافيشاج ماسك معناتها كيما هكا. نعاود تدخل هوني افيشاج ماسك لو ديابوزيتيف. تنجم تلقى الماسك باغ ديفو. تحب تاخذ منه اون بارتي باش تعمل طون بروبر ديزاين فو بوفي. شفتوه هوني يتحرك اور كو في الديابو نورمال ما شفتوا هوني زاده هذه اللي حطيت فيها النيميرو. داكوغ. هوني مثلا هذا راهو سامبل. هذا عملته كارو هذا كارو نوار. معناتها اللي يحب يعمل ديزاين كيما هكا سي ايبر فاسيل. عملت هوني كتبت عملت معناتها بتي كارو كتبت فيها انتروداكسيون. عملت ملتي نوار ومن قدام معناتها الكولور نتاع ليكريتور بيضاء بلون. ومن بعد عملت 5. عملت واحد كونسيبسيون فيه الفير معناتها اون انتم بارتي كونسيبسيون. هوني اوبجيكتيف هوني introduction. vous voyez حضرتهم معناتها حضرت 5 تومبليت خدمت بيهم 1 2 3. واحده نوار كلها واحده فيها الفير في التيتر 2 في التيتر 1 خدمت بيهم. كيف نخرج من هنا ونمشي للنوفيل ديابوزيتيف نلقاهم موجودين. سي سا ليدي انك تصنع ماسك. داكوغ. جيسبر تكونوا فهمتوني. سي با غراف. اللي ما فهمنيش يكتب لي في لي كومونتير. تحبوني نعمل لكم ان تيتو كيفاش عملتو كيفاش تنجموا تعملوا معناتها ديزاين كيما هكا على راسي وعيني. راهو حتى في الاكسبوزي هذا هوني هذا اللي في الروج حتى هو نفس ليدي. عملت الافيشاج مشيت للماسك ديابوزيتيف وصنعت الماسك. شفتوها يهبط. عملت واحده حمراء معناتها لو روج من فوق. نرجع مشاير. شفتو وتصنع معناتها هكا واحد سامبل. هذا فيه هذا هكا. داكوغ. وكي تعمل ديزاكتيفي تمشي لهنا النوفيل ديابوزيتيف تلقاهم موجودين. سي سامبل. لا اله الا الله محمد رسول الله. وبربي كان عجبكم وتعلمتوا حاجه دعيوه خير. ميسالش حتى ما تحبوش تعملوا لي ابوني ميسالش سي با غراف. المفيده دعيوه خير. نرجعوا شنو الحاجه اللي حبيت نوريها لكم اليوم مومون. حبيت نوريكم فاست الكومباريزون. supposons عندك في البروجي نتاعك عملت une comparaison entre ton système ou bien un autre système. مفيد عندك انت تحب كوم كوا تعمل comparaison وانت تكون لو غانيون كوم كوا انت tu as fait عندك الخدمه نتاعك سي ان بونus. وين الديابو؟ désolé نكسروا لي بروجي.
راهو ميسالش اللي حاجته بحاجة يجيني في لا إله إلا الله، يجيني في الانستغرام راني نجاوبو. داكوغ. بداية جو بونس هوني هو هوني هي الكومباريزون ديالكو هذا نيميرو 10. نرجعو نعملو اون بلان اكران. مثلا انا هوني حبيت نعمل كومباريزون اونتر دو شوا، هما دو سي ام اس. انت اوسي معناتها فو بوفي فير في ليزيكسبوزي نتاعكم دي معناتها هكا دي كومباريزون كي تشوفوهم انتوما نيسيسير. مثلا انت عملت حاجه جديده تقارن بينها وبين لي زوتر ان اوتر موديل، ولا ما نعرفش انا. انت سو ديبون دو دومين اللي تخدم فيه. نعرفش في الفينانس مثلا زدت حاجه في لابليكاسيون باش تقارن ما بين لابليكاسيون القديمه والابليكاسيون الجديده. داكوغ. اوكا هوني عملت دي بوين كيما تشوفوا. نرجع مثلا هوني عملت دي موديل جينيرو، ايتود دو كومبليك دو كود. هنا موديول سبيسيفيك، ترافاي بيرسوناليزي. معناتها سي اون كومباريزون اللي انت باش تظهر كيما هوني نوتر سي ام اس مثلا، انه انت الترافاي نتاع راهو لازم في الاكسبوزي تظهر خدمتك انها فريمون خدمه طياره. راهو نحب نقول لكم حاجه تري امبورطونط، ما نعرفش تعرفوهاش. بربي كانكم تعرفوها قولوا لي في لي كومونتير انكم تعرفوها، سي ما تعرفوهاش قولوا لي اوسي. اللي هي لا نوت 18. راهو بالنسبه لجماعه الليسانس والماستر والكل، راهو مش اي واحد ياخذ 18. علاش ما يعطيوش الجوري؟ علاش ما تعطيش 18؟ ناش تعرفوا علاش ولا؟ على خاطر 18 لازمها جوستيف، لازم البريسيدون يكتب جوستيفيكاسيون علاش انت تستاهل 18، سواء معناتها تو سول ولا تو اي طون بينوم، خاطر ياخذوا لا ميم نوت. داكوغ. راهو ديما لي بينوم ياخذوا نفس النوت، مش واحد تقول انا خدمت اكثر وكذا. راهو كيف كيف. داكوغ. دونك 18 راهي ريتو ينجمو يعطيو دي سيت با دو بروبليم، سيسك معناتها اي نوت با دو بروبليم. مي 18 فما فوق حتى فيرغول 18 et demi بالجوستيفيكاسيون. لازم يعملوا جوستيف علاش، خاطر باش تقيد لك في الدبلوم علاش خذيت 18. علاش، شنو الحاجه اللي فريمون. داكوغ. لذا حاربوا معناتها، وري روحك، وري انك تخدم. راهو البروف على قد ما يشوفك انت حارس، انت معناتها توا بيرسونيلمون انت تحب تخدم. سبحان الله، مش واحد نعرفش انا يعمل في ماستر ويخدم به. داكر عنده الحق يخدم، مي حتى يخدم يجم ياخذ 18. كيفاش؟ مثلا كل نهار السبت، مثلا السبت ما يخدمش، كل نهار السبت قبل بنهارين يبعث ايميل للسون بروف يقول له يا مسيو نحب نشوفك نهار السبت. نهار السبت كي يمشي يوري ان بلان دو طرافاي، يا مسيو راني عملت كذا كذا كذا. هو كي يشوفك انت تخدم سي ايفيدون باش يعطيك اون تشافه، يقول لك لا اعمل كذا كذا. ما نعرفش انا انا هذا هو السيستم اللي نعرفه. سينو كيما تشوفوا هوني حاولوا. نعرفش انا ممكن يجيكم ثم العباد اللي تحب تخدم اكسبوزي سامبل، راهو سي با غراف. لامبورطون انه يكون هكا فيه دي بوان وهكا معناتها سامبل. داكوغ. سينو اللي يحب هذه فاست جوكر معناتها جو بو لوي انفويي ديابو هذا. داكوغ. انا ما نحبش نبعث لكم اكسبوزي كامل باش ما نعرفش. جاوني دي دوموند ومازلت نخمم اسكو نعطيكم ان مثلا نعطي كان تحبوا تو نزيد نشوف سي بوسيبل نعطيكم كاين الماسك معناتها لاغيغ بلون، فهمتي الديزاين با بروبليم. داكوغ. دونك عندكم اللي يحب كلمه بسم الله الرحمن الرحيم في ديابو افيك لانيماسيون يختار لانيماسيون الاولى ولا الثانيه با بروبليم بعثيلو. راهو كيف يجوني لي دوموند باش معناتها باش تبعثوا لي الايميل وتبعثوا لي شنو تحبوا، وانا باش ننظم لي زيميل وباش نبعث لكم في معناتها دونك مثلا نلمدها من 2 3 4 جور نبعث للعباد الكل. داكوغ. كل واحد نبعث له اللي يحب مثلا. داكوغ. شفتوا مثلا في الديابو هذا سميتو كاركتيرستيك دو بروجي تحت لو تيتر اللي هو كونسيبت دو باز، معناتها تحت هوني الشابيتر. ماذا بكم ديما كيما قلت لكم كي تدخل اون نوفيل بارتي في مثلا عملت 5 بوين في البلان، كي تدخل اون نوفيل معناتها بارتي في البلان من البلان مثلا غروند ولا بوتي 3، كي تدخل اون نوفيل بارتي في البلان حاول تعمل دي سو تيتر. لي سو تيتر هما اللي اسم الديابو. جيسبر تكونوا فهمتوني. داكوغ. تو نعاود نشرح هذه في لافان دو فيديو. مي افون مثلا هونيا في الاكسبو في الديابو هذا
سميته كاركتيرستيك دو بروجي. شفتوا هوني لي زانيماسيون كيفاش راني عملت هنا ان سول بالون، وكل مره بدلت فيه لي كور، عملت له كوبي كولي درت الانيماسيون كل مره يهبط، جوست نبدل في سي ايبر فاسيل افير. هنا كاين معناتها سي جوست اون فاسون دو d'organiser كيفاش انا نشوف الديابو. راهو كل ديابو vous allez parler باش تشرح انت شنو موجود في الديابو. دونك سوا تعمل انيماسيون، تعمل دي تيغي يكونوا هكا كلمات خفيف وانت تشرحهم. داكوغ مثلا جوست سي اون فاسون كل واحد يعمل انيماسيون كيما يحب. داكوغ هوني مثلا باش نحكي على الاندرويد جوست عملت دو فراز. سي ان سيستيم ديكسبلويتاسيون اوبن سورس وين حكيت الاخر وخليت هكا دي الفوتو يخرجوا. سي ان بو شارجي مي بون. داكوغ وديما النيميرو دو بيي باج لازم يظهر باش لونكادرون ولا البريزيدون ولا الكوريكتور معناتها ياخذ برون نوت. سينون تو باش اهو كيما هكا شفتوا البلان كملت اون بارتي باش نتعدى البارتي جديده اللي هي الكونسيبسيون. كنت في الكونسيبت دو باز كيما تشوفوا نرجع مارشادير. هنا كنت في الكونسيبت دو باز خدمت عليه، خدمت فيه دو بوين اندرويد كاركتيرستيك دو بروجي، خدمت كيلكو ديابو او خدمت الاركيتكتور، خدمت معناتها عملت فيه 4 ديابو باش جي اكسبليكي الكونسيبت دو باز. جيسبر تكونوا فهمتوا ليدي شنيا. نرجع دونك كملت الكونسيبت دو باز، نتعدى هوني باش نقول اون فا باسي ولا اونتامي اون نوفيل بارتي اللي هي لا كونسيبسيون وتخدم. هنا عملت شيما فوي مثلا باش نحكي انا باش نعبر على الشيما ونقول راني معناتها اول حاجه عملتها سي كذا ومن بعد عدينا ليتاب هذه ومن بعد ليتاب هذه. فوي هنا الانيماسيون vous avez deux choix، سوا الانيماسيون تعملوها معناتها اوتوماتيك تخدم وحدها، سوا تخدم اون كليكو معناتها انت تحكي وتشوف في الديابو اللي قدامك وتكليكي. داكوغ دونك جيسبر تكونوا فهمتوني. ديما حاول حاجه اللي تحب تحكي عليها تعمل لها الكولور ديفيرون تظهر، ولا تعمل لها انيماسيون كيما هكا كلينيتون باش تظهر باش حتى اللي يتفرج في الاكسبوزي يفهمك ويعرفك فين قاعد تحكي. داكوغ هنا جماعه اللي يخدموا مثلا يو ام مثلا نشوفوا الانيماسيون هذه الدياغرام صغير باش يكبر. داكوغ حكيت على البارتي هذه كملت عديت البارتي هذه. هنا هذا البتي وازو اللي يظهر لكم حطيته في معناتها اليوز كيس هيك لو سيركل هيك معناتها الكاد يوتيليزاسيون حطيت فيه سيركل خاطر باش نحكي عليه هو. داكوغ راهو ما نعرفش اما والله معناتها 50% من النوت نتاعكم ومن معناتها النوت نتاعكم ان شاء الله في الفان دو في الاكسبوزي في البريزونطاسيون هي على الاكسبوزي على البريزونطاسيون. بيان سور كلامك ومواتي والبريزونطاسيون نتاعك راهي مهمه برشا. داكوغ ودات نوريكم نحب نحكي على حاجه نقطه مهمه. حكينا على برشا نقط هوني باش نحلكم الديابو هذا. ثم برشا عباد يخدموا يعملوا ديمونستراسيون سوا هما معناتها ils ont créé une application سوا خدموا avec une application في des résultats ما نعرفش انا مي هو selon son travail il juge انه الابليكاسيون هذه ماذا به الجوري يشوفوا شنو خدم شنو زاد شنو لاجو اللي عملوا الابليكاسيون هذه مش موجوده معناتها مفيد عمل. داكوغ باش تعمل انت ان ديابو اللي هو نسميه رياليزاسيون هوني ديمونستراسيون تلوج على ايماج حتى موجوده في الانترنت نتاع فيديو. داكوغ و tu vas l'ajouter في الديابو ومن بعد نورمالمون اون كليكون عليها qu'est-ce que tu vas faire. ثم اليان كان تحبوا تو نعملكم خاطر ثم شكون طلبني كيفاش نصوروا ان فيديو ونزيدوه في الباوربوينت راهو سي ايبر فاسيل تو نعملوا في فيديو وحده. داكوغ معناتها سي جوست اون ايتاب ا فير. كان تحبوا نعمل لكم معناتها منين تيليشارجوها لي زيماج هذا وكيفاش تعملوا لو لين كيفاش تصوروا لو فيديو ديجا وتربطوه بالاكسبوزي. داكوغ كيما هكا وتحطوا لهذا تكليكيو على الايماج والفيديو يتحل. دونك كان عندكم ديمونستراسيون كيما هكا اعملوها راهو لي بروف يحبوا لي ديمونستراسيون كيما هكا فيديو. نورمالمون سي بون حكينا على النيميروتاسيون باج حكينا على البلان حكينا على الكومباريزون. شفتوا مثلا الاكسبوزي هوني شفتوه راهو اكثريته دي بوين دي شيما ماذا بكم لو مينيموم. ممكن تقولوا انتم راني خدمت في الدومين ديفلوبمون اللي معناتها تنجم تعمل دي زيماج مي والله تم معناتها حاولوا مثلا جوست مثلا لوبجيكتيف لا سوليسيون حاولوا تعملوها حتى كانك تحب تكتب برشا
حاول تعمل 2 3 ديابو اللي يكونوا اكسبليكاتيف فيهم دي شيما داكور. سينو لا اله الا الله نحب بالله نعاود لكم الباج دو غارد. اي باج دو غارد تعملها في لازم كون جو دي لازم شتو الباج دو غارد هذه لازم عندك البريزيدون اسمه موجود هنا ممبر. علاش حطيت ممبر؟ خاطر ما نعرفش شنو هما لو غول نتاعهم، ولازم تحطوا لا دات. الدات ضروريه جدا، ولازم الليغو باردون لازم اللوغو نتاع لونتربريز اللي عملت فيها البروجي واللوغو دو ليكول اللي تقرا فيها لازم داكوغ. نوريكم ان اوتر باج دو غارد. لازم كون جو دي لازم الدات داكوغ. ديجا فيها حتى هي فيها نيميرو دو باج شفتو. لازم اللوغو نتاع ليكول واللوغو نتاع الشركه اللي عملت فيها. سا ديبون نيمبورت كيل دومين، اسمك واسم طون بينوم. وهنا مثلا هنا جي فيكسي، هنا قلت هذا بريزيدون سميتو، l'examinateur سميتو، l'encadrant de société سميتو، l'encadrant de l'école سميتو. وهنا bien sûr كانكم تحبوا تحطوا من الفوق حطوا ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique université de تحطوها هذه داكوغ. وهنا projet de fin d'études pour l'obtention du master appliqué en informatique industrielle تحطوا زاده لو تيتر نتاع الدبلوم ونيميرو دو بيي باج. ما تنسيوش جو بونس حكينا على كل شيء، على الريميرسيمون، الباج دو غارد، نيميرو دو باج. جو بونس ما نسيت حتى شيء. حكيت لكم سوتونونج كيفاش معناتها يصير الديرولمون نتاعها. كان عندكم اي كيستيون نيزيتي با كتبوا لي في لي كومونتير نجاوبكم. ما تنسيوش زاد البرسبكتيف والكونكلوزيون كي راهي حاجه ضروريه في اي نوع نتاع بروجي داكوغ. كوا دوتر تو نحط لكم تو جي ديسيدي اني نزيدكم فيديو كيفاش تعملوا بريزونطاسيون معناتها مود تقراو كيفاش تقراو لي كومونتير. تو الفيديو نتاع اللي فيه دقيقه اللي صورته في التيك توك هما 2 فيديو. تو عسلامة لي زامي، ان شاء الله نهاركم زين. كان عندكم سيتونونس قريبه وتحبوا تعملوا باوربوينت بريزونطاسيون اللي تكون طياره، وتجموا تقراو لي كومونتير اللي موجودين هكا على جنب. كيما هكا البريزونطاسيون تبدا تتعدى وانت تقرا في لي كومونتير او بيان تقرا في لي بوين كلي اللي حاططهم هوني باش تتفكر شنو لازم تقول في الديابو هذا. سي ايبر فاسيل. هاي جايز، اني جبت لكم لا كونفيغوراسيون نتاع الباوربوينت بور بوفوار لير لي كومونتير. يلا فولو مي اند ليتس جو. دونك ابري بيان سور البرانشمون نتاع البيسي نتاعك افيك لو داتا شو اللي هي ايتاب ضروريه افون دو فير لا كونفيغوراسيون. باش تمشيو بوطون دروا في ليكران ديسبلاي سيتينغ. ديجا تلقاو ليكران او بيان داتا شو الي ديجا ديتيكتي داكوغ. تهبطوا اللوطه تلقاو ملتيبل ديسبلايز. هنا هذه الا ما tu n'as pas connecté avec le data show elle sera pas active d'accord. donc je vais sélectionner الاولى extend this displays d'accord. نتعداو توا الكونفيغوراسيون تاع الباوربوينت. تمشي للمني ديابوراما تهبط في لو ريبون هنا اسمه مونيتور. تختار في الريزوليسيون لا ريزوليسيون اكطويل تقول له افيشي لا بريزونطاسيون سور. هنا تختار مونيتور 2 اللي هو سا ديبون اسمه شنو يتزاد داكوغ. Ou bien sûr, aham étape, c'est utiliser le mode présentateur. Donc, vous allez la sélectionner. Et voilà, c'est fini. Vous cliquez à diaporama et voilà. Donc, le point الأخيرة اللي باش نحكي عليها ولا قبل الأخيرة. هنا مثلا هذه خاطر أنا جنسيست عليها. ديابو هذا هو لو بلان. هو لو بلان. نحبكم تشوفوه. راهو تجمو تسمى معناتها بليزيور بلان في الانترنت على الديزاين. لو بلان هذا باش نبدا بالانتروداكسيون داكوغ. كي باش نتعدى شفتوا هوني كتبت انتروداكسيون معناتها باش حتى راهو اللي باش يتفرج في الاكسبوزي معناتها سوا جوري سوا لي بريزون باش يتبع معاك يعرف روحو هوني راهو في الانتروداكسيون. نتعدى ديجا ارى الانتروداكسيون. وهنا جو سي في لا باج 4 مازلت في نفس الباج فيها 2 انيماسيون هذه باش تمشي والانيماسيون هذه باش تجي. كملت باش نتعدى الباج 5 ريتو الباج 5 مازلت في الانتروداكسيون مي لو تيتر نتاع الديابو تبدل. مثلا هوني اسمها الديابو اسمه كيما نقول عليه عملت بوتيتا بوتي بي بوتي سي فهمتي. البوتيتا في ديابو البوتي بي في ديابو بوتي سي في ديابو سي سا ليدي. كملت ديفينيسيون تعديت معناتها الباج سويفونت اللي هي اوسي تحت لانتروداكسيون مي بوتي بي داكوغ. نتعداو ديابو اوكا مازلت في الانتروداكسيون عملت ديابو جديد سميتو يوزر بروفايل ديجا نيميرو 6.
راهو مش انا مش نوريكم في الاكسبوزي باش تاخذوا الكونتوني وبيان لانيماسيون، نحبكم باش تفهموا كيفاش تخدموا تو باش حتى اللي خاطر راهو معناتها سوي سيغ سيغتان ابخي وقت تكملوا ال10 دقائق نتاعكم وبيان 15 مينوت بور بريزونتي. ونصيحه لوجه الله، كان قالوا لكم عندك الحق معناتها tu vas présenter ton exposé pendant 10 مينوت، ما تفوتهمش حتى كي فتهم بدقيقه دقيقتين باردون، دقيقه ولا دقيقتين سي با غراف، مي باش تفوتهم ب 5 مينوت ولا 6 ولا 10 اخرين راهو النوت باش تاخذ موان 2. واضح؟ المفيد عندك موا، ما نعرفش قداش بالضبط، سا ديبون انت وليكول، سينو عندك موا داكوغ. دونك شفتوا مازلت في الانتروداكسيون عملت بوتي دي في الباج 7. توا باش نتعدى لبارتي جديده، معناتها نجي نقول راني جو في باسي بارتي 2. جيسبر تكونوا فهمتوني. لا اله الا الله محمد رسول الله سي بون. حبيت نوريكم جوست الانيماسيون هذه في البلان داكوغ جوست. دونك كي باش تبدا تحكي على البلان معناتها تقول on va commencer avec la partie introduction puis on entame le contexte général de l'approche. انت تحكي و tu cliques ولا معناتها هل الغلاف ولا n'importe l'animation اللي فوق le titre تتنحى داكوغ سي سا ليدي. من بعد quand tu vas commencer une nouvelle partie وانت تعمل l'animation داكوغ. شفتوا هوني النيميرو دو بيت باج عملت اون فوتو اون اريير بلان، راهو حريه شخصيه اللي يحب يعمل اللي ما يحبش يعمل. هونيا اوكا بديت في البارتي انتروداكسيون، هذا ديابو نيميرو 4 في البارتي انتروداكسيون، ديابو 5 ما عملتش ان سو تيتر سي با غراف، تنجموا ما تعملوش معناتها عندكم حريه انت. وكيفاش تشوف الاكسبوزي نتاعك لازم يكون اللي تشوف الديابو عنده تنجم تعطيه انا ان نون تسميه ولا ان تيتر نيزيت با داكوغ. فيه 5 فيه اوكا من بعد عدينا ليتا دار داكوغ جيست باش تشوفوا l'animation. هنا اوكا بارتي 2 vous voyez كي يبدا عندك شيما حاول تقسمه كل بارتي تحكي عليها وحدها. مثلا هذه تتنحى وتجي بارتي جديده هكا الانيماسيون جديده تتنحى الانيماسيون تجي واحده اخرى باش حتى اللي تتبع فيك ما يضيعش داكوغ. ديجا ديابو هذا عملت فيه بليزيوغ انيماسيون مي ديما عندي انيماسيون كي تيرمين وانيماسيون كي سوفر داكوغ. جيسبر ليدي تكون وصلت بربي. كان عندكم اي كاستيون نيزيتي با داكوغ. شوفوا هوني مثلا تعديت البارتي جديده انا جيسبر انه فريمون تكونوا فهمتوني راني حكيت برشا ديجا والله ريقي شاح سينو بربي كان عجبكم الفيديو كان تعلمتوا حتى حاجه واحده ميسالش اعملوا لي ابوني، ما تعلمتوش سي با غراف ما تعملوليش ابوني vous êtes pas obligé داكوغ. اللي عجبو يعمل ابوني وجاب ويكتب لي كلمه حلوه يشجعني خاطر انا مازلت كي بديت لاشين ومازلت ما نعرفش اسكو نجم نوصل المعلومه او بيان نو. ماذا بيا تقولوا لي في لي كومونتير خاطر كوميم كلمه باهيه تطلع المورال وتشجعني باش انا نزيد نعطي ونزيد نحسن معناتها من الكونتوني كيما يقولوا. سينو جو سويت بون شانس بون كوراج ربي معاكم وربي يوفقكم وان شاء الله مونسيون معناتها تري بيان للناس الكل واونورابل وربي معاكم داكوغ. ونيزيتي با اللي عنده اي حاجه يدلل على راسي وعيني اللي عنده اي كيستيون نيزيتي با سوا هوني في اليوتيوب سوا في تيك توك سوا في الانستغرام. وديما ستي توند على خاطر عندي برشا جديد، ما نحبكم ديما تشجعوني.